ذاكر بسرعة عشان المستر بتاع الإنجليزي جاي. ماشي. بسرعة بقى. ماشي. عشان ده بيضرب. ماشي. اكتب الواجب التاني ده. ازيكم يا عيال؟ لا. عاملين ايه؟ ازيك يا مستر؟ ازيك يا مستر؟ معلش يا حبيبي، بقول لك ايه؟ قوم انت عشان دماغك مصدع، خلي امك تعمل لنا كوبايه شاي. طب مش روح لان الدرس الأول عشان أنام. الدرس بتاعك انت ما يطيرش، قوم خلينا اذاكر مع اخوك الصغير. كوبايه شاي تقيله، سكر مظبوط، ماشي؟ حافظ يا ابني. ها؟ يا مسهل الاحوال يا رب. انا جايب لك الخزرانه معايا اهي. ما حافظتش حلو هقطع خبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس بتاع امبارح خلصته؟ الدرس بتاع امبارح خلوه؟ ايوه. حافظه؟ ايوه. طيب انا عايزك بقى تبدا بايه؟ تقول لي اسم امير بالانجليزي. امير. ها؟ امير. ايوه ما انا عارف ان انت اسمك امير، انا عايزك بقى تقول لي بالانجليزي. امير. ايه؟ امير. اه ازرق النهارده، ما انا عارف ان انت اسمك امير. انت بقى قولوا لي بالانجليزي. امير. يا ابني بقول لك قولوا بالانجليزي. امير. ايه؟ امير. هو ده اللي احنا خدناه امبارح؟ ايوه. ده انا قعدت اشرح طول اليوم. وفي الاخر بتقول لي امير. اسم امير بالانجليزي ايه؟ امير. ها؟ امير. امير؟ لا ده انا همشي بالراحه كده لحسن الراجل يديني الفلوس اللي بيدالي في الشهر يجي ياخدها منها تاني. انت افضل ذاكر بقى، قول امير كده بالانجليزي.